لما البرق يعدي في الهواء، الحرارة العالية بتخلي الهواء يتمدد بسرعة، وبعد ما اللمعة تختفي الهواء يرجع ينكمش تاني. التمدد المفاجئ والانكماش السريع دول بيعملوا موجة صدمية، موجة بتتنشر في السماء كلها وبتوصل لودانك على شكل الرعد. وعلشان الصوت أبطأ من الضوء بنشوف البرق الأول وبعدين نسمع الرعد. ولو عايز تعرف البرق كان بعيد قد إيه، احسبها ببساطة، كل 3 ثواني فرق بين اللمعة والصوت يساوي حوالي كيلومتر واحد مسافة.